عليكم ورحمة الله وبركاته، وأهلا بكم معايا في فيديو جديد من وي. فيديو النهاردة إن شاء الله هشرح فيه معاكم طريقة عمل غرزة المربعات المائلة، وهي تشبه كتير غرزة سي تو سي زي ما اتفقت معاكم. الغرزة بتاعتي أهي زي ما احنا شايفينها، عبارة عن مربعات بتكون مائلة زي ما احنا شايفين. المربعات دي بتكون مائلة على دي، واللي فوق هتكون مائلة على التانية. بتحسوا إن هي إيه شكل مربعات. الغرزة بتاعتي بتكون عبارة عن مربع، واللي بعديها مربع بردك، وهكذا. تشبه كتير غرزة سي تو سي، إلا إن دي بنشتغلها بطريقة والتانية بنشتغلها بطريقة مختلفة تماما. دي غرزة سي تو سي أنا اشتغلتها معاكم بردك، شايفين هي بتشبه المربعات المائلة كتير. يعني ممكن اللي ما بيعرفش يشتغل، يعني اللي مش محترف كروشيه. أنا عايزة أقول لكم كمان إن أنا ساعات والله بتلخبط فيه. لما بيجي حد يبعت لي صورة مثلا يكون فيها الغرزة دي او الغرزة دي، لازم اقعد احقق وادقق، لان ساعات الصور بتبقى مزغللة والاضاءة بتاعتها مش مظبوطة، فبتكون صعبة عليك ان انت تقدري تحددي الغرزة دي سواء مربعات مائلة او غرزة سي تو سي. تعالوا نبدأ نشتغل بقى الغرزة بتاعتنا. هشتغل معاكم بخيط قرطبة بيبي، وبيقترح علينا نشتغل بإبرة رقم 4 ملم. غرزتي اهم حاجة طبعا، والقانون بتاعنا الاول اللي لازم نحفظه في الغرزة بتاعتنا هو انك لازم تجيبي عدد يقبل القسمة على 5 او مضاعفات العدد 5، وتزودي بعد العدد دوت 2 سلسلة. هوريها لكم كمان في الباترون. دي الغرزة بتاعتي، انا حاولت اطفي الاضاءة بس عشان تكون ايه الباترون واضح معانا. وده الباترون بتاعنا. تعليمات الباترون هي طبعا احنا الغرزة اللي فوقيها دي غرزة الصدفة المصمتة زي ما احنا شايفين وشرحناها مع بعض قبل كده. احنا اهو في غرزة المربعات المائلة، وعارفة ان كلكم بتحبوا الباترونات، عشان كده بحب دايما ان احنا نشرح الحاجة بالباترون بتاعها. هو هنا بيقول لي طبعا عايز الغرزة بتاعتي تقبل القسمة على 5 او مضاعفات العدد 5، ويزود عليها ايه سلسلتين. طيب تعالوا نشوف بقى الغرزة بتاعتنا شكلها ايه. باترون. طيب العدد بتاعنا زي ما اتفقنا يقبل القسمة على 5. اول حاجة بيعملها ايه؟ طبعا هو عمل هنا 30 سلسلة، وزود عليهم سلسلتين زي ما اتفقنا بقوا 32 سلسلة. بعد كده ساب أول سلسلة وراح لسلسلة رقم 2 من العدد، واشتغل فوقيها غرزة حشو. بعد غرزة الحشو ارتفع 3 سلسلة من جنبيها على طول أو من نفس المكان اللي واقفة فيه الحشو، واشتغل في نفس مكان الحشو بردك 3 عمود بلفة. بعد كده ساب 1 2 3 4، 1 2 3 4، وفي الغرزة رقم 5 راح عمل غرزة حشو، وبعد كده ارتفع 3 سلسلة و3 عمود بلفة في نفس الفراغ هو بتاع غرزة الحشو. وبيستمر بنفس الطريقة، انك بتسيبي من تحت 1 2 3 4 سلسلة، وفي رقم 5 بتروحي تعملي غرزة حشو. مكان غرزة الحشو هو بترتفعي من عنده 3 سلسلة وتشتغلي 3 عمود بلفة لغاية ما بتوصلي طبعا لنهاية الراوند. بتشغلي غرزة حشو في الغرزة رقم 5 من تحت. بعد كده الراوند اللي بعده بترتفعي 4 سلسلة، وفي نفس الفراغ هو فوق غرزة الحشو زي ما احنا شايفين، الحشو اللي تحت اللي احنا شغلناها طبعا. هتشتغلي كمان 2 عمود بلفة. هتقفليهم فين ال2 عمود بلفة دول؟ زي ما انت شايفة بتروحي للمكان اللي فيه السلسلة رقم 3 اللي هي من تحت دي، او لاخر عمود، المكان اللي هو ما بين السلسلة واخر عمود بتقفلي بغرزة حشو. ترتفعي 3 سلسلة وتشتغلي على ال3 سلاسل اللي تحت 3 عمود بلفة بالشكل ده. اخرهم هتقفلي في السلسلة اللي في المربع اللي تحت ده تالت سلسلة اهي، بتقفلي بحشو، وهكذا بترتفعي 3 سلسلة وتشتغلي على ال3 سلاسل اللي تحت لغاية ما بتوصلي لنهاية الراوند. اخر حاجة عندك هنا بتقفلي عند ال3 سلاسل اللي تحت دول بحشو من فوق في تالت سلسلة. بعد كده بترتفعي 3 سلسلة وبتشغلي بقى، بصوا الحتة دي مهمة جدا، بتشغلي على غرزة الحشو اللي تحت، يعني على السلاسل دي بتشغلي عمود بلفة واحدة، وعلى غرزة الحشو اللي تحت بتشغلي عمود بلفتين اهو، 2 اهو بعمود بلفتين. بس الاتنين العمودين اللي هو بلفة والعمود بلفتين بتاخديهم مع بعض بحلقة واحدة من فوق، يعني بتشغليهم هما الاتنين بحلقة واحدة من فوق، وهقول لكم دلوقتي ازاي. طيب عشان نرتفع للراوند اللي بعده بنرتفع ازاي؟ يعني بصوا سطر بيكون في اوله حشو وفي اخره حشو اهو. بصوا اول سطر كان اوله حشو واخره حشو. تاني سطر اهو كان اوله 4 سلاسل وعمودين، وفي نهايته ال3 سلاسل وعمود بلفة وعمود ب2 لفة، يعني بمقام ال4 سلاسل. بعد كده السطر اللي بعده حشو في اوله حشو في اخره. السطر اللي بعده هتلاقوا ان هو بصوا
التلات أعمدة وتلات أعمدة. يعني هنتبادل بقى السطور، سطر بيكون حشو وحشو، وسطر بيكون 3 عمود في الأول و3 عمود في الآخر. تعالوا بقى نروح نشتغل على طول، مش عايزين نطول عليكم الوقت. رجعت لكم تاني واشتغلت ال30 سلسلة زي ما احنا شايفين، وزي ما اتفقت معاكم دي بتكون عرض كوفيه رجالي أو حريمي. بعد ال30 سلسلة بزود كمان 2 سلسلة اللي اتفقنا عليهم، عدد يقبل الاسم على 5 أو مضاعفات العدد 5، وبعد كده بنزود 2 سلسلة، ادي 1 2. هوريكم بس عشان نبدأ نعمل الشغل بتاعنا. عشان نكون مجموعة من السلاسل هقول بسم الله الرحمن الرحيم، بسيب مسافة من الخيط، بلف الخيط حلقة بالشكل ده، بدخل بالإبرة بتاعتي داخل الحلقة، هلف الخيط على الإبرة وأخرج بيه من الحلقة دي. طرف الخيط القصير بتشديه، بتقفلي عقدة البداية. علشان تشتغلي غرزة سلسلة بيكون معاكي حلقة على الإبرة، بتلف الخيط وتخرجي من الحلقة دي كده. 1 2 3، نلف الخيط ونخرج 4 5. أنا كده كونت 5، هعد تاني كمان بعديهم 5، 1 2 3 4 5، وهكذا بقى بتفضلي تعدي 5 5 5 5 5 لغاية ما توصلي للمقاس اللي انت حباه او العرض اللي انت حباه للشغل اللي هتشتغليه. وبعد كده بنشتغل بالطريقة اللي هنشوفها دلوقتي زي الباترون بالظبط. اتفقنا. اول حاجة طبعا بنعملها ايه، انا كده زودت الاتنين يبقى معايا 32 سلسلة. بسيب اول سلسلة من فوق واروح لرقم 2 اهي، بدخل في الضلع الخلفي من السلسلة. عندي في السلسلة ضلعين، ضلع خلفي وضلع امامي اللي هو الباك لوب والفرونت لوب. بدخل طبعا في الضلع الخلفي والف الخيط واخرج، بيبقى معايا حلقتين، الف الخيط واخرج، وكده اكون عملت غرزة حشو. من نفس المكان اللي انا واقفة فيه عند غرزة الحشو هرتفع 3 سلسلة، 1 2 3، ونقول بسم الله الرحمن الرحيم. لو نسينا نقول بسم الله الرحمن الرحيم. هلف الخيط وفي نفس الفراغ هنا، نفس الفراغ بتاع الحشو، هشتغل 3 عمود بلفة. علشان تشتغلي عمود بلفة بيكون معاكي حلقة بتلف الخيط، بيبقوا حلقتين. هتدخلي الفراغ اللي هتشتغل فيه، تلف الخيط وتخرجي، يبقى معاكي 3 حلقات. هلف الخيط واخرج من حلقتين، بتبقى معاكي حلقتين، تلف الخيط وتخرجي من الحلقتين. بتفضل معاكي دايما على الابره حلقه، مالكيش دعوه بيها لان دي هتفضل معاكي دايما طول الشغل. هكمل كمان 2 عمود بلفه في نفس الفراغ كده، 2 3. يبقى انا كده عملت ايه، عملت 3 عمود بلفه. هسيب من تحت كام، 1 2 3 4، وفي رقم 5 هدخل وهقفل بغرزه حشو تاني. عفوا، مكان غرزة الحشو زي ما انا واقفة هرتفع 1 2 3 سلسلة، وهروح اشتغل في نفس فراغ الحشو 3 عمود بلف. 1 2، دي من الغرز اللي طلبتيها يا كوكو لو كنتي بتتابعي الحلقة. 3، وغرزة سي تو سي بردك هي اللي كنتي بعتلي منها ايه، الجراب بتاع المصحف. يعني ممكن تعمليها بسي تو سي او بالمربعات المائية. هسيب بعد ما خلصت 3 عمود بلفة، هسيب 1 2 3 4، وفي رقم 5 هدخل واعمل غرزة حشو تاني. بكرر، شايفين الشكل بتاعي بيكون ايه، شكل الفستونات كده او المربع، يعني شكل المربعات المايلة. من نفس مكان غرزة الحشو هرتفع 1 2 3، واروح داخل غرزة الحشو هنا، الفراغ بتاعها مش داخل الحشو نفسها، في نفس الفراغ اللي انا اشتغلت فوقيه الحشو هشتغل 3 عمود بلف كده. 1 2 3، بتسيبي كام، 1 2 3 4، وفي رقم 5 بتدخلي وتشغلي غرزة حشو. بكمل بنفس الطريقة ان انا في نفس المكان اللي اشتغلت فيه الحشو ارتفع 3 سلسلة واشتغل 3 عمود بلفة، هسيب من تحت 4 سلسلة، وفي رقم 5 بقفل بغرزة حشو، وبكمل بنفس الطريقة لغاية ما اوصل لنهاية الرقم. رجعت لكم تاني، وزي ما احنا شايفين انا كده في اخر غرزة حشو عملتها، برتفع 1 2 3 من فوقيها، وبروح اشتغل في نفس المكان اللي اشتغلت فيه غرزة الحشو 3 عمود بلفة. ادي 1 2 3، بسيب من تحت 1 2 3 4، وفي رقم 5 اللي هي الأخيرة عندي هنا
بروح واقفل بغرزة حشو. لازم يكون عددك مظبوط، عدد يقبل الاسم على 5، وبعد كده بتزودي ايه سلسلتين اضافيين عشان تكملي الشغل بتاعك يكون العدد بتاع غرزتك مظبوط. طيب انا كده خلصت الراوند بتاعي زي ما احنا شايفين. طيب ارتفاعي للراوند اللي بعده ازاي؟ اتفقنا احنا طبعا سطر بيكون عندي اوله حشو واخره حشو زي ما احنا شفنا، بدأنا هنا بحشو ونهينا بحشو. السطر التاني بيكون فيه 3 عمود في البداية و3 عمود في النهاية، وطبعا ال3 عمود اللي في النهاية بيكون ليهم شغل مختلف شوية. هما بيكونوا عبارة عن 3 سلسلة، وعمود بلفة على ال3 سلاسل، وعمود بلفتين على غرزة الحشو اللي تحت، بس بنشغلهم العمودين مع بعض في حلقة واحدة. خلينا بس كده في البداية عشان ما تتلخبطوش معايا. بعد ما قفلت هنا بغرزة حشو طبعا برتفع 4 سلسلة، 1 2 3 4. لفي شغلك بقى الناحية التانية وادخلي اشتغلي في نفس الفراغ هنا في غرزة الحشو اللي تحت دي. شايفين انا ارتفعت من جنبها اهي ومن عليها، وهدخل اشتغل هنا ايه 2 عمود بلفة. ادي 1 2، يبقى معايا هنا ايه السلاسل وعمودين، يعني 3. هروح فين؟ شايفين العمود الاخير او السلسلة رقم 3 دي اهي، يا تقفلي في اخر عمود في حرف الفي بتاعه، يا تقفلي في السلسلة رقم 3 الاتنين 1. تدخلي تقفلي بغرزة حشو بالشكل ده. بعد كده من نفس المكان اللي انا فيه، انا واقفة فين غرزة الحشو قفلتها عند ال3 سلاسل اللي تحت. هرتفع بقى 1 2 3. ليه يا رندا اشتغلتي 3 سلاسل او ارتفعتي 3 سلاسل؟ عشان عاوزة اشتغل بغرزة العمود بلفة على ال3 سلاسل اللي تحت دول. هلف الخيط وادخل على ال3 سلاسل اللي تحت اشتغل عن 3 عمود بلفة. ادي 1 2 3. خلصتي 3 عمود بلفة بتوعك. لو ميلتيهم كده هيقفلوا فين؟ هيقفلوا هنا. نقفل المرة دي اهو في العمود نفسه، في اخر حاجة في العمود في حرف الفي بتاعه، او تقفلي زي ما اتفقنا في السلسلة التالتة من فوق، ايا كان بقى اللي حباه مفيش مشكلة. المهم من الاتنين هتلاقوهم ايه واحد، يعني في نفس المكان. نقفل بغرزة حشو. شايفين انا واقفة فين؟ عند 3 سلاسل. هرتفع 1 2 3 واروح تحت ال3 سلاسل اشتغل ايه 3 عمود بلفة. ادي 1 2 3. بعد ما بخلص 3 عمود بلفة بروح للعمود الثالث او للسلسلة الثالثة زي ما انتوا حابين بقى، يعني دي او دي 1، ونشغل غرزة حشو. يعني بدخل في الحلقة اللي هشتغل فيها الف الخيط واخرج، بيكون معايا الحلقة الاساسية على الابرة والحلقة اللي لفينا وخرجنا بيها بلف الخيط واخرج من الحلقة دي. بالشكل ده بكون عملت غرزة حشو. بكمل بقى لغاية نهاية السطر بنفس الطريقة. رجعت لكم وانا كده خلاص في نهاية السطر. المجموعة دي خلاص خلصت 3 عمود بلفة على 3 سلاسل اللي تحت. هروح هنا ايه عند تالت عمود من تحت اللي هو ده. ادي 1 2 3 فوق العمود في رأسه فوق هنا اهو حرف الفي بتاعه، او في السلسلة اللي جنبه على طول رقم 3 من تحت. 1 2 3 ايا كان اللي تختاروه. هدخل وهعمل غرزة حشو. طيب ده السطر اللي احنا بدأنا فيه 3 بغرزة عمود، يبقى لازم ننهيه ب3 غرزة عمود. هرتفع بقى 3 سلسلة 1 2 3 وهعتبرهم من العدد ال3. هلف الخيط وهدخل تحت السلاسل دي اشتغل عمود بلفة 1 لغاية نصه. بصوا بقى عشان الحتة دي مهمة جدا. بيكون معايا حلقة بلف الخيط، بيبقوا حلقتين، بدخل تحت ال3 سلاسل اللي تحت بلف الخيط واخرج. بيكون معايا 3 حلقات. هلف الخيط واخرج من حلقتين وهسيب الحلقة التالتة على الابرة مش هخرج بيها. يعني انا لو بكمل عمود بلفة عادي هلف الخيط ايه واخرج من حلقتين، لكن انا محتاجة اخلي الحلقة دي معايا على الابرة عشان اخد العمود دوت والعمود اللي جاي مع بعض في حلقة واحدة. هلف الخيط بقى مرتين. ادي 1 2 علشان ادخل اشتغل عمود بلفتين. هشتغله فين؟ شايفين غرزة الحشو اللي تحت دي اهي، مكان غرزة الحشو اللي تحت اللي احنا قفلناها تحت. هدخل والف الخيط واخرج. هلف الخيط واخرج من حلقتين. هلف الخيط واخرج من حلقتين واتبقى معايا الحلقة الأخيرة على الإبرة. يعني مرتين دخلت ولفيت الخيط وخرجت من حلقتين. يعني دي الحلقة بتاعت العمود بلفتين، ودي الحلقة بتاعت العمود بلفة، ودي الحلقة بتاعت ال3 سلاسل. هلف الخيط واخرج منهم هما 3 مرة واحدة. شايفين؟ يبقى أنا كده خدتهم هما ال3 في لفة واحدة. طيب الارتفاع بقى للسطر اللي جاي هيكون كام؟ هيكون سلسلة. ليه يا رندا؟ مش احنا قلنا ان في سطر بيكون اوله حشو واخره حشو، والسطر اللي بعده بيكون اوله 3 غرزة ونهايته 3 غرزة، وديكوا شفتوا النهاية بتكون ايه وشكلها ايه. طيب انا دلوقتي ارتفعت غرزة اللي هي ارتفاع غرزة الحشو. في نفس المكان اللي انا فيه هدخل اهو
والف الخيط واخرج واعمل غرزة حشو. عملت كده غرزة حشو، هرتفع بقى 1 2 3 بالشكل ده، وهشتغل فين؟ هشتغل على الثلاث سلاسل دول 3 عمود بلفة. بيكون معايا حلقة بلف الخيط على الابرة، بدخل الفراغ اللي هشتغل فيه اللي هما الثلاث سلاسل اللي تحت، هلف الخيط واخرج، بلف الخيط واخرج من حلقتين، والف الخيط واخرج من حلقتين. ده اول عمود، تاني عمود، 3. بروح فين بقى؟ انا عندي الثلاث اعمدة دول بميلهم بالشكل ده، هروح لفوق تالت عمود من المجموعة اللي تحت بالشكل ده، هدخل واعمل غرزة حشو. شايفين الجنب بتاعي الخط متساوي والعدد معايا مظبوط والشكل كمان مظبوط. المكان اللي انا واقفه فيه بغرزه الحشو جنب التلاتة سلسله، اذا هرتفع بقى التلاتة سلسله 1 2 3، وهروح اشتغل فين؟ على الثلاث سلاسل دول من تحت، بدخل واشتغل 3 عمود بلف، 1 2 3. وفي النهايه بتاعت الثلاث اعمده بروح فوق العمود رقم 3 من تحت، دي 1 2 3، هدخل واقفل بغرزه حشو 3 سلسله جنب مني، برتفع 3 سلسله وبكمل بقى الغرزه بتاعتي بنفس الطريقه اللي شرحناها مع بعض. هكمل لاخر السطر وارجع لكم. بالشكل ده بكون نهيت الراوند بتاعي. بنهيه فين؟ بعد ما بعمل التلاتة عمود بلفة بسيب من تحت 1 2 3، واروح ايه في اخر سلسلة عندي او في العمود اللي بلفة الاخير اقفل بغرزة حشو. يبقى السطر دوت بدأناه بحشو وختمناه بحشو زي ما احنا شايفين. شايفين الغرزة بتاعتي كلها على فكرة ما هترتفعي اكتر هتديكي شكل اجمل واحلى. الراوند اللي جاي هيكون ايه بقى؟ نرتفع 1 2 3 4، لف الشغل بتاعي الناحية التانية في نفس المكان هنا عند غرزة الحشو، اشتغل ايه 2 عمود بلف، ادي 1 2، واروح اقفلهم فين؟ شايفين تالت عمود او تالت سلسلة، السلسلة اللي بعد العمود على طول، يعني تالت سلسلة من تحت. بدخل وبقفل في اي مكان فيهم، يا اما اخر حلقة في العمود يا اما السلسلة اللي بعد العمود، بقفل فيها بغرزة حشو. المكان اللي انا واقفة فيه عند الثلاث سلاسل، اذا برتفع 1 2 3، وبتروحي تشتغلي هنا 3 عمود بلفة وبتقفليهم في الغرزة الثالثة من تحت هنا او في السلسلة الثالثة من تحت، ايا كان يعني يا دي يا دي، المهم الاتنين في مكان واحد زي ما احنا شايفين. طبعا هكمل لغاية ما اخلص الغرزة بتاعتي بنفس الطريقة وهرجع لكم عشان تشوفوا اخر الراوند، لان انا عارفة ان الخطوة بتاعته بتكون محتاجة ايه اهتمام شوية. رجعت لكم وخلصت الراوند بتاعي زي ما احنا شايفين. بصوا كل ما بترتفعوا بقى سطور بتبان الغرزة بتاعتي. انا بحاول اشدها عشان تكون باينة معاكم شكلها، هي من غير ما تتشد والله، وهي واضحة وجميلة جدا جدا جدا. غرزة زي ما اتفقنا من الغرز الزخرفية البسيطة الحلوة جدا اللي ممكن تقدري تعملي بيها اعمال كتير. في المكان ده انا خلصت التلاتة عمود بلف على الثلاث سلاسل اللي تحت، هقفل هنا اهو بغرزة حشو. انا كده خلاص في نهاية الراوند. زي ما اتفقت عند اخر غرزة حشو برتفع 1 2 3 سلسلة، هلف الخيط واروح تحت الثلاث سلاسل ده اشتغل عمود بلفة 1 لغاية نصه، بيكون معايا حلقة بلف الخيط، بيبقى حلقتين، الف الخيط طبعا ادخل والف الخيط واخرج، الف الخيط واخرج من حلقتين واسيب الحلقة الثالثة على الابرة، هلف الخيط مرتين على الابرة واروح لمكان غرزة الحشو اللي تحت دي اهي، حرف الفي بتاعها اهو، الف الخيط واخرج، هلف الخيط واخرج من حلقتين كده مرة، الف الخيط واخرج من حلقتين ادي مرتين، يبقى كده معايا حلقة العمود بلفتين وحلقة العمود بلفة بحلقة الثلاث سلاسل، الف الخيط واخرج منهم كلهم مرة واحدة. بعد كده ارتفع سلسلة والف الشغل واروح اشتغل في المكان ده غرزة حشو، وبكمل بقى بنفس الطريقة زي ما احنا شايفين اهي. الغرزة بتاعتي بتكون كده مظبوطة جدا وتمام زي ما انتوا شايفين. انا كتير بشوف صور على الجوجل بحس ان الاطراف او الحروف بتاعت الغرزة دي مش بتكون مظبوطة معاهم. بحب دايما الشغل يكون مظبوط. العدد بتاعنا في البداية عرفناه بنبدأه ازاي، الخط في الجنب هنا مظبوط والخط في الجنب هنا مظبوط، الشغل تمام زي ما احنا شايفين وما فيهوش اي تعوجات او ميول او بشكل مش مظبوط. دي كانت غرزتي النهاردة او الفكرة بتاعتي النهاردة، ووضحت لكم قبل كده بردك الفرق بينها وبين دي. يعني انا شرحت لكم غرزة سي تو سي وعرفتكم ازاي نشتغلها بثلاث طرق، سواء شكل مثلث او مستطيل او مربع،
وكمان النهاردة شرحت غرزة المربعات المائلة عشان نقدر نفرق ما بين غرزة المربعات المائلة وغرزة سي تو سي. دي كانت فكرتي النهاردة، اتمنى تكون اعجبكم. لو اعجبكم الفيديو اعملوا لي لايك وشير وسبسكرايب، واستنوني في فيديو جديد من وي.